جاوب ولا شرب. هاد la saison ماشي كيما la saison اللي فاتت، دوكا باش تولي شوية حلوة اكثر راح نديروها défi، يعني يقعدوا les deux stars تاعنا وعندهم نعطيهم la même question، من بعد تيك اذا واحد فيهم décida يجاوب قبل 10 secondes هو يجاوب والاخر يشرب، اذا décidaو في زوج ما يجاوبوش ويشربوا للزوج. تفضلوا معايا، مرحبا، صفقوا لهم. كادر روح وقف هنا واحمد روح منا، ما تخافوش جايين بالخلعه. احمد كادر هنا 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 هنا, هنا منا، voilà اروح قابل قابل صاحبك. صح هادو واش فيهم؟ شوفي بلاصتي تولي ممثلة. صح نروح كل هذا الاول فيه الخل تاع التفاح. ما تقولناش ما نقولكش، mais المهم كل شيء طبيعي. خلاص قال لك ما تقولناش فيه jus، راك مليح. صح نعطيكم نفس la question. هكذا اقراوها، اللي يحب يجاوب يقول لنا نجاوب، الاخر automatiquement يشرب. اللي يقول لي الاول نجاوب الاخر يشرب. لا لا كل واحد نروحه، انا نجاوب ما نشربش اذا صاي. لا اذا جاوبت انت ما تشربش هو يشرب بالسيف. وكان يبغي يجاوب انا. لو كان نجاوبوا بين زوج، نحبوا نجاوبوا بين زوج. جاوبوا في زوج ما تشربوش. هيا خلاص. هيا خلاص مريقله. صح هاك نبدا لك بهذه، هذه باش بالك زعما نبدا لك بالناس ملاح. la même question. نجاوبوا normal. جاوب. عادي جاوب. اقرا السؤال وجاوب. شكون المخرج الافضل، مديح بالعيد ولا نصر الدين سهيلي؟ بين المخرج تاع الخاوه والمخرج تاع الخاوه. المخرج تاع الخاوه صديقي مديح بالعيد، مخرج عظيم. اسم تقول لي لا لا غادي نجاوب. لا لا انا نجاوب. تجاوبوش اروح نقول لك اعطيني سؤال حي، اعطيني سؤال حي، نعيط لي. عيط لي على فوضي. هيا خلينا ولا نعيط تليفون غادي نجاوب انا دوك. شوف جاوب هذا ولا هذا. المديح بالعيد مخرج عظيم خاصة في الجانب التقني وتوجيه الممثلين، ونصر الدين سهيلي في الجانب الشعبي وكاع عظيم. هذه هي. جاوبت. لا لا سلعة. جاوبت. ارواح. شوف مشاهدينا الكرام، واش رايك مشاهدينا الكرام؟ السؤال كالتالي: شكون المخرج الافضل، مديح بالعيد ولا نصر الدين سهيلي؟ الجواب مديح بالعيد، نصر الدين سهيلي. ارواح ما تهرب. دا ويستغل ال pouvoir تاعو مع المدير. روح برك اشرب صح. بسم الله. على بركة الله. اي من الاخر. صاحتكم يلا. قال لك نجاوب انا، كنت اسئلتي ولاو يجاوبوا عليها، c'est pas normal. رواح مازال. وهذه زعما l'entrée بركة. هذا خلاص. نولي ندير على بالك هذا. حبيبي ضرب نص كاس. تسمى ندوق. ماشي تدوق. لا لا هذا هو اللي راهو يتريش. ما نتبع صاحبي. لا لا هو يتبعك. اش بيك؟ اصبر خبيها، اصبر شوفوها. لا لا مازال. يروح زيد. صح فلوس. شوف انت من بعد تيك نعطي له. لا لا هذيك خليله من الاخرى هذيك. اعطيني. شوف. اعطيها. خلاص هيا جاي اشرب صاحبي. لا لا انت انا ثاني. oui تحبوا بارد ولا سخون؟ صاحبي هذا والله لا غش، والله لا غش، هذه اسئلة تعجيزية. هذا انا نتمرد عليها صاحبي، هذه غادي نشرب عليها الماء. ضرب كاس مع صاحبي. ما عندكش ال courage، ما عندكش. لا لا سؤال. لا لا تغشاش والله لا غشاش. سؤال وسؤال مهني. والله جاوب. لا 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 ياك سؤال جاوب. لا لا ماشي سؤال هذا، والله ما سؤال. معليش courage. اروح. قواعد اللعبة، قواعد اللعبة. ضرب courage. هذا ماشي سؤال. مليح هذا فيه قهوة. قهوة بالخل بالملح وشوية jus تاع les ananas. عباك عندك jus عباك حاجة spéciale. courage. غمض عينك واضرب. غمض عينك واضرب. صعيبة هذه، صعيبة. ضربوا له مسكين السيد راه حاصل. ارواح. حبيبي اضرب بالمضرب. Sérieux. La question الاخرى سهلة. إيه راني sûr بلي حتشربوا. هذا اختار ما كاش politique. واش ما تحلفش والله. سؤال عادي. غادي نجيبوها عقلية مرزاق وتيتو ضروري. براس الصماء ونلقى سؤال تعجيزي براس الصماء لا تشرب. خلاص تشرب. براس الصماء لا تشرب. هيا خلاص. شوف شوف كاين اللي خاصني جاوب عليه la saison اللي فاتت وخلصها غالية. شدها اروح شدها شرب اشرب. والله. صاحبي قتلتنا. لا لا. هكا شوية تحس بينا شويه. ندير كاع الجاوب ولا شرب، c'est bon، نحيتها كاع من الاخر. شفت les questions تاعك ديهم معاك. ايوا. les questions تاعك ديهم معاك.